الصحة، المال، العائلة هما أهم شيء في هذه الدنيا يقدر يحصل عليه من الإنسان، ويحقق عليه استقرار نفسي وسعادة. من قلت المال أغلبكم فكر في وظيفة مزيانة، طوموبيل. للأسف حيت هادو هما الأحلام ديالنا في العالم الثالث. المخير فينا كيفكر هكا، ولكن إلا قلتلك انت الوارث الشرعي ديال واحد العائلة في نيويورك كتقدر الثروة ديالها ب880 مليون دولار، واش عمرك تفكر دير شي جريمة في حياتك ولا شي زلقة؟ تقدر تضحك عليا وتقول لي اصلا علاش انا غندير واحد الجريمة، اصلا علاش الناس يقدروا يقتلوا، اغلبية الطمع. ولكن روبرت دورست ما كيفكرش بحالك. رغم الثروة ديالو كان كيقتل بدم بارد. اجيو نتعرفوا على قصته والطريقة الغريبة اللي اعترف بها بدون ما يقصد في واحد المقابلة تلفزيونية مع قناة HBO. سبتمبر 2001، غالفيستون، تكساس. كان واحد الطفل كيلعب حدا البحر وهو يتعطر بشي بلاستيكات كحلين فيهم بقايا جثة غير الجذع تحديدا، بلا يدين بلا رجلين بلا راس، بحال دوك الدومة اللي كيكونوا ديال الملابس. جات الشرطة للبلاصة ومشطات المنطقة مزيان، وتمكنات من ايجاد اعضاء اخرى متبقية الا الراس ما لقاوش. لقاو مع الجثة واحد الجريدة مكتوب عليها عنوان ديال واحد المنزل. من بعد ما توجهوا للعنوان لقاو ان المنزل كيتكون من شقتين. اثار الانتباه ديالهم اثار دم على مدخل المنزل. بعد البحث مع صاحب المنزل ادلى في الشهادة ديالو بان المنزل فيه جوج ديال الشقق، وحده كاريها لواحد الراجل مسن اسمه موريس بلاك، والثانيه لواحد المرأة دوروثي ساينر. هاد دوروثي واحد المرأة اللي هي صماء وبكماء، ما كتهضر ما كتسمع. من بعد ما رفعوا البصمات ديال الجثة تبين انها الموريس بلاك المستأجر في الشقة رقم 1. لكن المحققين وجدوا كذلك آثار ديال الدم أمام مدخل الشقة رقم 2، غير بقايا قليلة. شي حد حاول يمسحها ولكن كان زربان، ما دارش خدمته مزيان. من يبحثوا مع الملك مزيان قال لهم بأن صاحبة الشقة رقم 2 لاباس عليها، كتخلص الكرا العام ماشي الشهر، وقليل فين كتكون كتسافر بزاف. اش كدير حي فقير بحال هذا في شقة رديئة كيف هذه؟ مما اثار شكوك المحققين. من يبحثوا في القمامة ديالها لقاو واحد الوصل ديال نظارات باسم روبرت دورست. السيد كان عنده موعد مع واحد لوبتيسيان. ولقاو ايضا في القمامة فاتورة من محل قريب لبيع المعدات، فاتورة فيها سكين حاد ومنشار. محققين كانوا توجهوا لعند لوبتيسيان وطلبوا منه يتصل بيهم من يجي روبرت دورست باش يتسلم النظارات ديالو، وداكشي اللي وقع. من بعد القاء القبض عليه المحققين تعجبوا، ما كانش كيبان قاتل ولا مجرم، كان كيبان شخص عادي باعصاب بارده. في امريكا ملي كيقبضوا على شي متهم في شي قضيه وكيكون مازال ما تبتاتش عليه التهمه او مازال ما دازش المحاكمه، بامكانه يخرج بكفاله. الكفاله اللي تحكم بها صاحبنا هي 250 الف دولار، كفاله كبيره. لكن الغريب في الامر صاحبنا اتصل بالزوجه ديالو قال لها خاصني 250 الف دولار الصباح، حضرتها ليه وخرج بحاله. كانت صدمه قويه للمحققين، السيد راه ملياردير. لكن الصدمه الكبرى هي من بعد ما عرفوا ان روبرت اختفت الزوجه ديالو السابقه في سنه 1982 في ظروف غامضه. كاتلين دورست كانت شابه جميله كتدرس في كليه الطب، مما اثار الشكوك اكثر حول روبرت. ما كانش مفاهم معاها مزيان، خصوصا من بعد ما حملات، وكان متفق معاها الى حملت طيح الجنين. هي كانت كترفض هاد الفكره. اخر مره تشافت كاترين في واحد الحفله ديال الصديقه ديالها، من بعد ما ركبت المرسيدس ديال راجلها ورجعت للكوخ ديالهم اللي كانوا مدوزين فيه الويكاند حدا واحد البحيره بالقرب من نيويورك.
روبرت دورست كان صرح بأنه وقع عليه خلاف مع مرته وطلبت منه باش غترجع لنيويورك. هو رفض وقررت تمشي بوحدها، ما خلاهاش السوق حيت كانت شاربة على حساب التصريح ديالو. قال بأنه وصلها لمحطة القطار باش ترجع هي لنيويورك ورجع هو للكوخ ديالو. طبيعة الحال ما كانوش شي شهود شافوا هادشي. روبرت من بعد ما خرج بكفالة هرب، ما حضرش المحاكمة ديالو، أصبح مطلوب. لكن من بعد الشرطة لقات عليه القبض بواحد الطريقة غريبة. لقاوه سارق ساندويتش من واحد المحل تجاري، شداتو الكاميرا ولقاو عليه القبض الحراس. من بعد ما قلبوه لقاو عنده 38 ألف دولار في السيارة ديالو وكمية من الحشيش وجوج مسدسات وهوية مزيفة باسم موريس بلاك الضحية ديالو. كيفاش إنسان عنده هذا المبلغ ومرتكب جريمة ريسكا براسو لدرجة يسرق ساندويتش من محل عارف بأنه مراقب؟ المحاكمة ديالو عين روبرت جوج ديال المحامين من أفضل في نيويورك، كلفو هادشي مليار و800 مليون، أي 1.8 مليون دولار. مبلغ بحال هذا خاص يخرج روبرت براءة مهما كان الثمن. شحال من واحد فقير وتظلم حيت ما عندوش فلوس، ما عندوش اللي يترافع عليه، وشحال من واحد غني كيدير المصايب وفلوسو تيخرجوه. الفساد ما كاينش غير عندنا، الفساد كاين فين ما مشيتي. ولكن روبرت المحامين ديالو خرجوه بطريقه ذكيه، تحايلوا على القانون، ما عطاو لا رشوه لا فساد لا والو. في ولايه تكساس كاين واحد القانون كيقول بانه الا دخلتي لدارك ولقيتي شي حد جالس فيها وخفتي منه يقدر تصرف معاه كيف ما بغيتي دفاعا عن النفس، وقدر تخرج ببراءه. هادشي اللي وقع في القضيه ديالو. ادعى بان الضحيه ديالو موريس بلاك كان عشيره وصاحبه وكان عارفه متخفي بصفه امراه وتفهم الامر. لكن موريس بلاك كان دار عليه واحد البحث في انترنت وعرف الماضي ديالو بانه مشتبه في قضيه اختفاء الزوجه ديالو والثروه ديالو السيد ملياردير، واستغل هذا الجانب على حسب اقوال روبرت طبعا. وقال بانه انتحل شخصيه امراه كان باغي يختفي لواحد المده حيت الناس كلهم كيعرفوه وعارفين القضيه ديالو الزوجه ديالو اللي اختفى في ظروف غامضه، ما كانش كيحس بالامن. والمحكمه تفهمات هذا الوضع، كان كيلقى تخريجه لاي حاجه. قال بانه من دخل الشقه ديالو لقى صاحبه قابض مسدس في يده، خاف ودافع على راسو، وقع اللي وقع وغبر رجلو حيت ديجا كان مشابه في قضيه مرته، وزياده على اسمه المعروف والشهره ديالو. لقى انه الا بلغ غادي يزيد ياثر عليه هادشي في حياته. الصحافه ما كترحمش، السيد ملياردير ماشي انسان عادي بحالي وبحالك. روبرت خرج ببراءه. اجي نرجعو سنتين للور، بالتحديد سنه 1999. واحد المحقق اسمه جو بيسيرا قبض على شخص اسمه تيموثي مارتن بسبب عدة تهم أخلاقية، تهم بسيطة. وقبل ما يتحاكم عرض على المحكمة معلومات على جريمة قتل قديمة وقعت في ويستشستر. المعلومات كانت بخصوص قضية كاتلين دورس، وكانت كافية بإعادة فتح التحقيق من جديد من بعد 18 سنة من الاختفاء ديالها. العائلة ديال كاتلين مختفية. أخبر المحقق جو بيسيرا أن روبرت كانت عنده صديقة مقربة اسمها سوزان بيرتمان، كانت كتوقف معاه ديما خصوصا بعد اختفاء الزوجة ديالو السابقة. كانت هي اللي كتكلم مع الصحافة بالنيابة عليه حيت كانت كاتبة، كانت موالفة تتكلم مع الإعلام والصحافة، وكانت العلاقة بيناتهم كبيرة درجة كان كيرسل ليها حتى الفلوس حيت كانت كتمر من أزمة مالية، كانوا مقربين بزاف. ولكن المفاجأة أن المحققين ما وصلوا لسوزان بيرتمان حتى فات الوقت. لقاوها مقتولة في المنزل ديالها، واللي قتلها رسل رسالة للشرطة أخبرهم بالمقتل ديالها. القاتل كان كيهمو الأمر ديالها، مبغاش تبقى حتى تعفن في بلاصتها، بغاهم يلقاوها دغيا. إذا غالبا القاتل شي حد كيعرفها، وحتى الطريقة باش دخل ما فيهاش العنف. دخل من الباب وغفل الضحية برصاصة في راسها من الخلف بدون عنف ولا فوضى. كان كلشي مرتب، كلشي في بلاصتو، وجميع أصابع الاتهام كانت موجهة لروبرت، ولكن ما كانش شي دليل مادي باش يدينو.
خصوصا أن الضحية كانت من عائلة معروفة بالإجرام، وباها كان رجل عصابة، اللي خلى البوليس يرجحوا حتى الفرضية ديال شي تصفية حسابات. لكن الخط ديال الرسالة اللي رسل القاتل كان مشابه للخط ديال روبرت، وفيها نفس الخطأ اللي لقاوه في واحد الرسالة كان رسلها لصديقته سوزان بيرتمان. كان كيغلط في العنوان، كيكتب بيفرلي هيرز بيفرلي إيغريك، ولكن في الحقيقة كانت بيفرلي غير بإيغريك في الآخر. سنة 2015 كانت قناة HBO في استجواب لروبرت، ومني سال الاستجواب نسى الميكروفون راكب ومشى للمرحاض، وكان كيتكلم مع راسو، وهادشي اللي قال. Kill them all, of course.